واش رايك خويا في اداء المنتخب الجزائري امام منتخب الصومال؟ الاداء نقولوا كان 80%، ماشي 100%. l'équipe nationale اللي نعرفوها، mais شنو 80%، وكاين عفايس ملاح اللي هما les jeunes اللي راهم جايين، كيما شايبي، كيما l'arrière gauche هذاك اللي دخلوا العروسي، كيما مدميطون l'arrière droit كيطون، زيد شكون، قويري، عوار. تسمى هادو راهم يكتشفوا في l'Afrique. تسمى ماشي في الدخلان نبداو نريبوا فيهم كيما ناس يتريب فيهم. الاداء كنقولوا عموما كان مليح parce que انا ربحنا 3-1. Les joueurs اللي جابوهم كاين اللي بين باللي شغل بلي capacités ديالو بلي مليح، كاين اللي مازال ما تاقلمش، ان شاء الله يتاقلموا ونتمناو ينجحوا كاع les joueurs اللي جابوهم جدد، ونقولوا فيها خير ان شاء الله. ان شاء الله مونديال 2026 رانا تماك. خلوا المدرب يخدم يرحم والديكم، ما داوش تلتاو. déjà la preuve راهو يدخل يدير لكم سبه على الميكرو، تنساو l'équipe nationale والاداء وتحكوا على ميكرو، تحكوا على تليفون. شحال من خطره يقول لكم غلقوا تليفونات ما فهمتوش. ماشي هو اللي ما يزيدش يعاود يهضر على التليفون، نتوما اللي ديروا التليفون تاعكم silence. Normalement النهار الاول قال لكم téléphone silence، انت كصحافي تدخل ارمي التليفون تاعك silence وراك تسمع وسقسيه واش تحب. تحب تنتقدوا انتقدوا على واش تحب، بالون كرويه، باش تبداو تجيبوا له سبات هكا وهكا غير باش تكرهوا له حياته ويروح. نقول لكم راكو غالطين، ما نقول لكمش نتوما ما تحبوش l'équipe nationale، نقول لكم نتوما تحبوا l'équipe nationale والنظرة تاعكم راهي غالطه في هذا المدرب، لهذا المدرب اللي رجعنا منتخب عالمي، 35 ماتش ما خسرناش. كي تشوف طاليان ومن بعد l'équipe nationale، من بعد تشوف فرنسا والبرازيل والارجنتين تحتك، ça fait plaisir. ما جزناش المونديال تاع 2022، accident كيما على بالنا كاع واش كاين واش ما كاش. انا شفنا كاش ما جزناش. دوك ما نقدروش نقعدوش نهضروا على ال passé، ال passé اللي فات. دوك انا نحكوا جديد، جديد وبدا يخدم وبدا يبين. كيما نقولوا كي ما يقيسهاش نهضروا. مادام دوك النتيجة راهي معاه والاداء راه يتحسن من ماتش لخوه، normalement نخلوه يخدم يا اخو، ما كسرولوش راسو.